فيه إبرا شو في أندرلخت. هذا 1-0 لأنه PSG أنا شوط متفوق 3 أهداف مقابل شيء. ثم أعطيك الهدف الثاني نبيل. طيب تفضلوا، هذا إبرا شو العداد. هذا الهدف الثاني. ها، وهذا الثالث بدون تعليق. والثالث، الله أكبر.